هذه الشجرة الصغيرة وقفت في طريقي. نبتت في المكان الذي نلعب فيه كرة القدم. لا أدري متى نمت. لطيف، سوف أقلعها. أشعر بالشفقة عليها، لا تقلعها. لا، سأحضر المجرفة. سأحضر حبلا. السماء سوداء، إن العاصفة قادمة. يا الحبل، المجرفة. سوف نقوم بقلعها قبل أن تهب العاصفة. انظرا، الغصن مكسور. كسر في العاصفة السابقة. كان يقاوم العاصفة مع أنه صغير جدا. انتظرا، إنني أشعر بالحزن والأسف لهذه الشجرة المسكينة. سوف أقوم بحمايتها حتى لا تتكسر من العاصفة. ساعداني. سأساعده. وأنا أيضا. انتظر. لا تتركاني أبدا. نحن معك. اطمئن. شكرا لكم يا أعزائي. أعتقد أن أي شجرة صغيرة تستطيع الآن أن تقاوم أي نوع من العواصف. النباتات تبدو جميلة جدا بعد المطر، وكأن كل الأشجار تحاول أن تصل للفضاء. سوف نلعب الآن.